السلام عليكم. أريد تصميم منزل 100 متر. طلباتي: الطابق الأرضي محلات، الطابق الأول سكن عصري. طيب، تابع الفيديو إلى النهاية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المتابعون الكرام. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتنا، والذي سنتكلم فيه إن شاء الله في شرح مخطط تصميمي لأرض حوالي 100 متر. وإن شاء الله تابعونا إلى النهاية لتأخذوا من هذه التصاميم عدة أفكار. هذا هو الطابق الأرضي بهذه الأرض، وهذا هو الطابق الأول. وأيضا عندنا أرض أخرى فيها أيضا تصميم 100 متر، أيضا سنشرحه لكم. فقط تابعونا إلى النهاية لتأخذوا عدة أفكار من هذه التصاميم. وإذا أردتم أن نعمل لكم تصاميم معمارية أو ديكور أو 3D، بإمكانكم التواصل معنا في الواتساب زائد 213 669 34 63 06، أو صفحتنا في الفيسبوك أو الانستغرام الظاهر أمامكم الآن. نبدأ إن شاء الله في هذا الفيديو باختصار أيها الأحبة الكرام. الأرض جاءت يعني فيها ميلان من هذه الجهة، عندها واجهتين، واجهة من هذه الجهة والواجهة الأخرى من هذه الجهة. الزبون يعني عنده طلبات، وهو أنه في الطابق الأرضي يريد محلات تجارية، والطابق العلوي يريد فيه سكن. بالنسبة للمحلات التجارية كما ترون أيها الأحبة الكرام، عملنا له محلين تجاريين من هذه الجهة، والمحلين الآخران من هذه الجهة. هذا هو المدخل الرئيسي، من هنا المدخل. عملنا له ارتدادات بسيطة من هذه الجهة، يعني كما نقولوا ديغراداسيون هكذا، به جه الواجهة جه ما شاء الله الفصاد تاعو. وأيضا هذه الواجهة الأخرى يستطيع أن الرجوع بحوالي 1 متر لكي يستطيع إخراج الشرفات العلوية. كما ترون هذه هي المحلات، 4 محلات تجارية. نصعد من هذه الدرجة الأولى إلى الطابق الأول لنصل إلى هذه النقطة. نجد هنا صالون ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه. هذا هو الصالون الخاص به. وهنا عندنا هول بهو، وهنا عندنا غرفة نوم، وهنا مطبخ عصري فيه يعني كما نقولوا كونتوار اللي هنا مفتوح على الصالون، وهنا رواق، وهنا غرفتين نوم متقابلتين، وهنا أعزكم الله دورة المياه والحمام. هنا ارتدادات بسيطة كما راكم تشوفوا من أجل إعطاء واجهة جميلة. وهذه هي الواجهة الأخرى. الشيء المميز أنه يعني جهة التي فيها الأمور الخاصة بالحركة والتي نستعملها في النهار أكثر وكذا هي في هذه الجهة، وجهة النوم في هذه الجهة. وحاولوا أنكم تركزوا في التصميم الخاص بكم، أنكم الأمور التي تكون يعني فيها حركة وتستعملها في النهار أكثر تكون قريبة من بعضها البعض. أما الأمور التي تستخدم في الليل أكثر وهي غرف النوم وفيها يعني الهدوء والراحة وكذا، تكون في جانب يعني لوحده، يعني بعيد عن الحركة وبعيد عن الضوضاء إلى آخر ذلك. هذا هو التصميم الآخر أيها الأحبة الكرام كما راكم تشوفوا فيه، تصميم 100 متر. هنا المدخل، هنا عندنا الصالون كما راكم تشوفوا، صالون ما شاء الله 5.10 في 3.35. هنا عندنا غرفة نوم، وهنا مطبخ، وهنا غرفة نوم أخرى، وهنا أعزكم الله دورة المياه والحمام. وهنا كما راكم تشوفوا هنا عندنا فناء من أجل إدخال الضوء والتهوية لهذه المناطق. هذا باختصار في هذا التصميم أيها الأحبة الكرام. إن شاء الله يكون عجبكم. إذا أردتم أن نعمل لكم تصميم جميل عصري، بإمكانكم التواصل معنا في الرقم الظاهر أمامكم الآن، أو في الواتساب الظاهر أمامكم الآن، سواء كنتم داخل الجزائر في جميع الولايات. يعني الحمد لله عملنا لكثير من الولايات وكثير من المناطق في الجزائر، وأيضا عملنا حتى لخارج الجزائر، سواء السعودية، تونس، مصر، المغرب، فرنسا إلى آخر ذلك. جميع الدول بإمكانكم التواصل معنا، ونعطي لكم طريقة العمل الخاصة بنا، ونعمل لكم من البداية إلى النهاية، وتأخذوا التصميم الخاص بكم وأنتم راضي. ما يميز هذه التصاميم أيها الأحبة الكرام هو أنه يعني بالرغم أن الأرض صغيرة، إلا أن فيها جميع الضروريات التي يحتاجها المرء يوميا. وحتى هذه التصاميم يعني يستطيع الإنسان
أنه يعني إذا كان عنده مدخول متوسط إلى آخر ذلك يستطيع بناءها. ما نريد أنه مثلا بعض الناس يعني يقول أنه لازم تكون عندي 200 متر أو 300 متر لكي يبني منزل، ويبقى يعني حياته كلها وهو يعني يدخر يدخر يدخر، وفي الأخير ممكن يبني منزل خاص به وهو يعني ليس منزل لائق أو غير أو متناسق. هذه يعني تستطيع أن تبنيها يعني بميزانية ليست كبيرة جدا. المهم أنت يعني كما نقولوا تأخذ فيها راحتك أنت وأولادك. وفي المستقبل إذا كانت عندك أرض أكثر من 100 متر، بإمكانك الجهة الخلفية هذه تستطيع أن تجعل فيها حديقة، وتجعل فيها باب خلفي من جهة المطبخ أو جهة الغرفة، وتستطيع في تلك الحديقة أن يعني تمارس نشاطاتك اليومية من راحة، استجمام، مطالعة، رياضة إلى آخر ذلك. هذا باختصار. أتمنى لكم أن أكون يعني أن لم أطيل عليكم يعني. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.